ما بغات تكون هاد البنت هادي. الا ربي كيرحم، ربي كينسى، ربي كيغفر. حنا شكون عبد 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 ما نجيو حتى ضرها امام الله، ما نغفروش ونحاسبوا الناس، هذا دار هذا ما دارش، سواء داير ولا ما دايرش. هادشي علاش المغرب ديما اللور اللور، ما كنفكروش في المستقبل، حنا كنفكروا غير في ناكلوا اللحم بعضياتنا. هذه تزوجات ناري ما عرفت منين جابتو، لاباس عليه، الله يسهل عليها والله يعطينا زهر الزرقات. كل وحده وزهرها، كل وحده كيدار لها ربي. ما غنجيوش حنايا نبقاو حاضين بنادم، حاضين هذا حاضين هذا. ما غادي تهضروا، هضروا في المعقول، خليكم يد وحده وهضروا على بناس بلادكم، هضروا على العنف اللي كيتعرضوا ليه، هضروا على التعذيب اللي كيتعرضوا ليه، هضروا على الحرمان من ابسط حقوق العيش اللي معرضين ليها. وانتم خدامين غير كتعايروا، غير كتعايروا. الا ما هاجمتوش بنادم ما كتعياوش، وإلا ما فهمتش انايا عندكم هذا العقل هذا منين متركب. او ديروا اللي بغيتو، يرجعوا غير لبلادهم وارا ما تهضروا. عندكم وقت الهضرة، عندكم وقت الهضرة، وقت ديال الهضرة راه كاين، ولكن هضروا على بنات بلادكم. انا بعدا البارح بقات فيا الحرقة، بنادم كيهضر معاه وكيبكي، اختي لمياء احنا تعذبنا، اختي لمياء احنا تكرفسنا، اختي لمياء اللي ناض لينا المغربيات، المغربية اللي مظلومة راه ردها الملك بلادها، وحنايا اختي كناكلوا في العصا، دايريننا تحت الرجلين. Pourquoi tout ça؟ علاش؟ فينا هي جمعية حقوق الانسان؟ فينا هما بزاف ديال الحوايج، فينا بزاف ديال الحوايج، وعاد مازالين كيدخلوا كيديروا في بلادنا. وحنا OK ما عندناش مشكل، داكشي السياسة بيناتهم، حنا ما ندخلوش في السياسة، حنا كنهضروا على بنات البلاد اللي مازالين مشدودين، بنات البلاد اللي مازالين مكرفصين، صافي سالاو الحكم ديالهم. وفوق هادشي كامل السعودية الى اول مرة تشديتي فيها وتحكمتي عامين كتاخدي لك نص المدة، يعني 6 شهور وتخرجي في حالاتك. تحكمتي عامين كتاخدي لك نص المدة، عام كتخرجي في حالاتك، تحكمتي عام كتاخدي لك 6 شهور كتخرجي في حالاتك. بنادم محكوم كمل المدة ديالو، كاين محكوم 6 شهور مكمل المدة ديالو جالس تما، كاينه 3 سنين عامين ونص زيادة. علاش؟ شنو هادي ال pouvoir ديال الحكومة ولا ال pouvoir ديال السفارة انها ما راضياش تدخل؟ كنهضر قلبي كله محروق. بنادم كنشوفو انا عاطيها غير لمياء دارت، لمياء فعلات، لمياء خرجات، لمياء ما نعرف شنو، لمياء. نساو لمياء، نساو لمياء، كاينه شحال من لمياء عندكم تما، كاينه خصكم تهضروا عليها. نساو لمياء، قلت لكم انا معاكم في اللي بغيتو، انا معاكم، ولكن المهم هو نكون في اليد في اليد. داك المغربيات يخرجوا ما يبقاوش تما كاينه. اودي لا حول ولا قوة الا بالله. انا كنشوف، انا من هنا غادي نقول كل راجل شاف هذا الفيديو هذا وما بارطاجاهش راه ماشي راجل، مع احترامي لبعض الرجال. واي وحده شافت هذا الفيديو هذا وما بارطاجاتوش راها ماشي مرأة حره، ماشي ام، وماشي مغربية. قبل ما تخرجوا تابوناو في la chaîne ديالنا sur YouTube وبارطاجيو le contenu في les réseaux sociaux، وبلا ما تنساو ديروا j'aime، وما فيها باس الا خليتو شي تعليق تعبروا فيه على ارائكم، اقتراحاتكم وحتى انتقاداتكم.